انا كبرت جامد جدا في الفتره في اللحظه دي. مش وقت انا كبرت خالص. انا من ايام الهكسوس موجود يعني. قولي لي، طب انقد بقى ولا حاجه؟ ممكن انقد انا. اذا نقدك يصلح مني انا. اذا نقدك اما نشوف بقى هيوجهني قولي لي ليه المسلسل زي ما انت قلتي في اجابتك على السؤال اللي فات ركز على الجوانب الانسانيه، ما ركزش على الابعاد السياسيه للقضيه. القضيه كانت موجوده، القضيه الفلسطينيه كانت موجوده بشكل او باخر طبعا عبر الحلقات. الحصار وطريقه التعامل الاسرائيليين مع الشعب الفلسطيني كان موجود عبر حتى التعامل ما بين الإدارة الإسرائيلية والإدارة المصرية لما في دور السفير المصري وهكذا يعني. لكن كان التركيز أكتر على الجانب الإنساني. ليه؟ علشان احنا نعلم تماما دور مصر تجاه القضية الفلسطينية. ما هي مصر لها دور، فده متروك لمصر انها تؤديه. احنا كلنا بنتمنى انها تتحل. مين ما بيتمناش انها تتحل؟ كلنا بنتمنى انها تتحل، ولكن العمل ده بيوري دور مصر تجاه القضيه الفلسطينيه ودورها اللي العالم كله بيشيد بيه وبيقول ان مصر واقفه من وقت ما بدات المشكله لغايه النهارده. مصر هي اللي واقفه، مصر هي الباكينج لها يعني هي، وبدليل تساندها يعني ان الاسم البوابه الثانيه دي هي مصر بالنسبه لفلسطين. دي البوابه الثانيه بتاعتهم، هي دي. انا نقدته كان عادي مش كده؟ عادي يعني. لا انا اقصد اقول لك ان احنا احنا لو احنا نقدر، احنا عايزين الدنيا كلها تتحل. احنا كشعب عايزين الدنيا كلها تتحل، وان شاء الله تتحل. نرجو انها تتحل، يعني تتحل بالطرق اللي احنا قادرين ومستنيين واملنا انها تتحل. بس ما كناش قادرين احنا نطرح حلول واحنا كعمل. هي في مصر موجوده هنا، وفي مصر هي بتقدر هي اللي طب معانا اراء لبعض المشاهدين اللي شافوا المسلسل، تيجي نشوفهم؟ يلا نشوف الناس قالت ايه على المسلسل. فنانة ليها بصمة في الشاشة سواء في السينما أو في التلفزيون، من الفنانات اللي هي بتقدم رسالة هادفة للجمهور، بتساعد ناس كتير في بعض المواقف اللي بتعرض ليها في حياتنا، بتعرض قصص واقعية من حياتنا الطبيعية. فأنا من أشد المعجبين بفنها. أنا عن نفسي بحب أدوارها كلها بصراحة، لأنها من الفنانات اللي بتؤثر في المشاهد، فلا جدال عليها يعني. بس فانا واحد من المعجبين او من اشد المعجبين بيها يعني. فنانه عظيمه وفنانه مشهوره وفنانه لها تاريخ كبير طبعا في السينما، ومسلسلاتها برضو الحديثه دي مسلسلات جميله وهادفه، وما نقدرش ننسى افلامها القديمه كلها الجميله الحلوه دي. يعني تاريخها معروف قوي، يعني فنانه كبيره مش محتاجه كلام خالص يعني. الفنانه نبيلة عبيد محبوبه للشعب، ومن فنانه قديمه جدا، ومن ساعه ما وعينا عندنا احنا عارفين نبيلة عبيد بادوارها كويسه، ونبيلة عبيد عملت ادوار كتير ومشهود لها يعني. المسلسل جميل جدا بتاع نبيلة عبيد دوت في شهر رمضان، امتعتنا يعني وكده. مسلسل جميل جدا بصراحه، الناس كلها فرجت عليه وعجبهم يعني جامد جدا. الاخ اللي كان بيعلق ده بيقول لك فنانه قديمه جدا ومساحه موعينا وبتاع، ده دخل في حكايه النقد اللي بتاع السن. شايفه الراجل ده؟ لا هو عمره قد ايه؟ باين عليه عنده 10 سنين مش كده؟ 10 سنين. كان صغير. طالما يبقى صغير اوكي. صغير كي جي 1 جايبين. قولي لي، مسلسلات رمضان بقت بتتسوق بالابطال والبطلات، يعني بمعنى انه ما عادش مهم قوي الموضوع بقى والورق. احنا عندنا مسلسل لنبيلة عبيد، عندنا مسلسل لنادية الجندي، عندنا مسلسل ليحيى الفخراني، لنور الشريف وهكذا يعني. انا هكلمك عن نفسي، انا يعنيني الموضوع اولا، وبدليل ان انا قاعده من العام. اوكي، انت عملتي مسلسل اهتميتي بيه. انا بتكلم بقى هنا على مساله التسويق، على مساله 40 50 مسلسل شفناهم اترشوا في شهر رمضان اللي فات على كل القنوات. هل المساله مجرد انه نجم يتبنى مسلسل او يمثل مسلسل فخلاص عرفنا بقى سكته هيتعرض يعني؟ لا، ما هو لازم يكون بيدور على الورق اولا واخيرا. لازم يكون الورق ده مهم جدا. يعني انا من العامة نور لغايه البوابه الثانيه اتعرض عليا مجموعه من الاعمال، لكن ما لفتش نظري الا البوابه الثانيه عشان ارجع بيه. لا هو طبعا مهم بالنسبه للنجم، او انا بمعنى او يعني بصفه خاصه ما اقدرش الا لما لازم اكون مهتمه بالورق قوي.
يعني احنا قعدنا في الورق بتاعنا سنتين. فيهمني قوي بالدرجه الاولى ان يعني الورق يكون كويس قوي، لان هو ده الاساس اللي احنا هنقف عليه واللي احنا هنبني عليه. لكن العرض بقى والتسويق والكلام ما عادش بيهتم بالورق. انا ما اعرفش، انا بهتم بالورق. انا عن نفسي، انا بكلمك عن نفسي. انت في التمثيل، انا بتكلم في التسويق. لا، وفي التسويق دلوقتي بقوا واعيين جدا للورق. يقول لك الورق ده ايه، يعني في اعمال اتقدمت وقال لك دلوقتي لازم يتشاف منها كذا حلقه قبل ما يشتروها. طب هقول لك على ظاهره اخرى. اتفضل. وهي تتعلق بانه نجمات السينما اللي بيمثلوا بقوا بيعملوا ادوار كتير يعني دايما تبقى ايجابيه. الشخصيات المثاليه يعني اللي تصرفاتها دايما البطله مبرره، اللي ما بتغلطش، اللي حتى لو غلطت عندها المبرر ده. انت معايا في الملاحظه دي؟ انا مش عايز اقول لك نماذج يعني في رمضان اللي فاتت تهرينا مثاليات يعني. هو ملحوظ في فتره من الفترات، ولكن تعالى عندنا احنا هنا في البوابه الثانيه. طب ما هي غلطت، هي اخطأت، هي ما راحتش قعدت في ارضها، هي سابت ارضها وسابت الناس تستولى عليها والناس تحط ايدها عليها وعايزين يغتصبوها منها وياخدوها لمجرد انها ارض ما تلوثتش بالكيماويات عشان هم ياخدوها ويستفيدوا منها. ما ده غلط من الاغلاط اللي هي غلطتها. تداركت بقى بعدين لما الارض رجعت لها، قالت انا هروح اقعد في ارضي ومش هسيبها. ما هي تداركت اهي يعني اخطاء بسيطه. انا بتكلم على الشخصيه اللي ممكن تطلع في مسلسل تبقى الفيلن زي ما كانوا بيقولوا زمان، اللي هو الشخصيه الشريره اللي هي يكرهها الجمهور. هل النجمات بقت بتخاف تأدي الشخصيه دي؟ انا شخصيا احب اعمل النوع ده، وانا لما جيت خدت ولا بس الناس في العامه نور حبيتك بقى جامد، وفي البوابه الثانيه كمان برضه تعاطفوا معاكي جامد. ما هو بس انا قلت لك هنا في العمل عندنا هي اخطأت، لان هي ما راحتش قعدت في ارضها، وهي قالت انا غلطت، انا كان لازم اقعد في ارضي وما اسيبهاش. ده كان غلط بالنسبه لها. انما انا مع الشخصيات اللي هي تبقى من دم ولحم وملموسه في الحياه. طب ما انا بالنهار بتنرفز، وقبل ما اجي متنرفزه مليون الف مره، وامبارح كان عندي مشكله، وبكره يمكن يكون عندي حاجه تانية. الحاجات دي لازم تكون موجوده، اللي هي بتعمل مصداقيه عن الشخصيه اللي انت بتقدمها عند الناس، فالناس تقول والله. انما مالكش دعوه بحكم الناس عليها ايه. انت بتقدم شخصيه، مش بالضروره الناس كلها تحبني، انا بقدم شخصيه بالكويس والوحش فيه. فاهمني ازاي؟ انا مش ضد، خلي بالك انا مش ضد. قولي لي ايه اخبار ضحكتك اللي بقت رن التليفون؟ ما بتطلعش. يا ريت. طب ما تديني رنه كده. ما هو يا ريت. رنه كده. صوتي تعبان. طب مسج. افتح لك التليفون تسمع الرنه بقى، تجي لي الرنه على التليفون. طبيعيه. والله يا ريت. انا اول ما قعدت قلت لك انا لسه صوتي تعبان، لو طلعت يا سلام خير وبركه. لا بس انت في النص عملت لنا كام رنه برضه. لا والله مغروشين. اهي رنه ما طلعتش. لا والله مش دي الثانيه بتطلع يا سلام بترن. لا دي بقى الثانيه بتاعت اللي هم معاهم خط، احنا خدنا بتاعت الكارت. اهي طلعت بتاعت الكارت اهي وبتاعت الخط كمان. خدتوا الرنه زي ضحكتها ما كانت مجلجله. اتكلمت معانا بكل صراحه في مسيرتها الفنيه، وكمان اتكلمت كتير في السياسه. قالت الفنانه الكبيره نبيلة عبيد كلامها معانا النهارده كان كلام جميل، كلام معقول، اكيد كان كلام مسؤول. خلص الكلام. سلام، نلتقي في الحلقه المقبله. طب رنه سريعه بقى قبل ما يخلص البرنامج. خلص خلاص. ده ايه النور ده؟ مش معقول، نور فظيع. هنطفي الاضاءه كلها. اتفضلي. اسال ايه اول سؤال؟ تغششني. انا فاكر. كله مره واحده كده على طول. ده ديكور ايه اساسا؟ ده اصلا كان مسرح، كان مسرح التلفزيون، عملوه بقى استوديو. مش متعدي عليك سنين؟ الاول انا كنت كده. تعالي شوفيني من 30 سنه. لا هو عمره قد ايه؟ باين عليه عنده 10 سنين مش كده؟ كان صغير. يا ريت. انا اول ما قعدت قلت لك انا لسه صوتي تعبان، لو طلعت يا سلام خير وبركه. لا بس انت في النص عملت لنا كام رنه برضه. لا والله مغروشين. اهي رنه ما طلعتش. لا دي بقى الثانيه بتاعت اللي هم معاهم خط، احنا خدنا بتاعت الكارت. اهي طلعت بتاعت الكارت. الخط كده.